السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. طبعا اليوم كل هذا الفيديو على مغربي جيمر وولف. طبعا مغربي جيمر كان 4 سنين تعب على قناة وحصل 15,000 مشترك. طبعا هسه انت مكانه، 4 سنين تعبان عليهن تحصل بس 15,000. لازم هو هسه واصل 100,000 مشترك وأكثر. يعني مصطفى جيم اوفر وصل هواي، يعني مو 4 سنين ولا تعب. طبعا مغرب جيمر أحسن أحسن، وطبعا هي قناته حلوة وإن شاء الله توصلونه هواي. ولما تروحوا له تقولوا احنا جيش عراقي لمكس، فودوا هاي الرسالة له، وإن شاء الله يوصل أكثر وأكثر من القنوات، وإن شاء الله يوصل 2 مليون مشترك. طبعا هي قناته كلها مختصة بماين كرافت، اشتركوا بيها وهي حلوة، وأنا هسه مشترك بيها، وقناتين عندي مشترك فيه بقناته. فهي هاي اليوم حلقتنا على مغرب جيمر وولف، فإن شاء الله تشتركون بيه في قناته. وطبعا هسه انت تعتقد انت عندك 4 سنين تعبت على هاي القناة وحصلت 15,000، وطبعا اعتبر حتى لو انت 15,000 فانسرقت، باقوها من يمك او انقفلت، يعني انت تعبان عليه انه في تتحصل ما يصير. هو دول الرسالة: نحن جيش عراقي إلى ميكس ونبقى معك للأبد. فوصلوا لها الرسالة، وإن شاء الله عجبكم فيديو. لا تنسى اللايك والاشتراك بقناة مغربي جيمر، ومع السلامة.